السلام عليكم الاصدقاء، كي دايرين؟ بخير؟ تبان تكونوا كاملين بخير وعلى خير، والله يرحمنا في هذه البرده اصدقاء، والله يرحم جميع الناس اللي توفاو في جميع مناطق المغرب او خارج المغرب. المهم الله يرحم جميع المسلمين واخوان. اليوم اخوان كنصور بكاميرا جديدة وجبت لكم سيارة اخرى غادي نخدموا عليها بهذه الكاميرا، وهذه الكاميرا كنت كنتسناها شحال هادي باش انني ندير لكم هذا النوع ديال المحتوى اللي كيعجبكم، ديال انني نبدا معكم السيارة من اول étape. بسم الله. عندنا هاد السيارة هذه اللي هي Citroën C Cruiser، فيها بزاف ديال المشاكل اخوان. هاد السيارة هذه راه كانت فيها تحرقات، راه فين تحرقات راه la trace، يعني غيكون فيها شوية ديال المشاكل. هاد السيارة كانت مهموله بالنسبة ل capteur pression ديال l'admission، هو ما كاينش. هذا تا هو ديال ال pression ديال المازوت، ديال pression المازوت تا هو ما كانش راكب، ركبناه. débitmètre عندنا هنا واحد الخويطات هما فين محروقين، وهنا كذلك اصدقاء خيوطه محروقين، يعني الطوموبيل عندنا فيها الخدمة. وغنبداها معكم من à zéro. غنجيو لل diagnostic وغنوريكم حتى ال diagnostic من اول étape. هاد الكاميرا هذا هو السبب علاش خديناها. يلا بسم الله توكلنا على الله. عندنا غنخدموا ب l'hôtel. ملي كندخلوا ال logiciel ديالها كن étaper يو السيارة. بالنسبة لهذه سيتروين غنديزو هنا وغنبركو على السيتروين. هذا الفيديو اصدقاء ما بغيتش نديرو طويل باش انكم تعرفوا على كيفاش السيارة كتخدم، وباش زوينة الاوتيل ما بين l'appareil ات اللي واعرين كيقدر تجبد لك ال VIN هي راسها. بحال دابا ها هي جبدت لنا ال VIN، يعني ما نحتاجش ندير الموديل وداك الشيء كامل، غيجبد لنا غير ال VIN وهو غيقول لنا جميع المعلومات ديال السياره. وغنبركو على OK ملي غنلقاو بان المعلومات راه هما هادوك. وهنا اصدقاء غندوزو لل diagnostic. فاش كتكون عندنا السيارة اول مرة غنخدمو فيها، من الاحسن اننا نديرو scan automatique باش كي reset الجميع les systèmes، كيدوزهم كاملين واحد واحد. وفاش كتكون الطوموبيل اللي هي مازال مليحه، طوموبيل مازال جديده، يعني ديك الساعة كندخلوا لل système direct اللي خصنا. بحال دابا حنايا غنخدموا على ال engine ECU، هو اللي عندنا فيه المشاكل. ماشي السيارة تقريبا فيها كاملة المشاكل، يعني l'ABS دابا راه طفى، كانت شاعله ال ESP، عندنا فيها بعض المشاكل اخوان. ولكن حنا دابا في هاد la vidéo غنصاوبوا غير المشكل ديال الموتور، وهو اللي غنديروا له فيديو بوحدو. علاش؟ لحقاش فيه الخدمه، باش ما يجيش فيديو طويل بزاف. اصدقاء نتسناو انها تكمل ال recherche وديك الساعة نكمل معكم la vidéo. منين تسالات هذه 100%، مسحنا les défauts. من بعد ما مسحنا ولينا démarr ينا وسكتنا ولينا قرينا les défauts. واخا اصدقاء، بقاو لي 6 les défauts من 9، غندخل باش نقراهم. voilà اصدقاء، هادو هما les défauts اللي عندنا. عندنا المشكل الاول اللي هو ديال الزيت، ال pression ديال الزيت. هاد ال capteur تيكون في ال carter électrique كونو vanne honnête. هذا مشكل ديال résistance ديال ال ventilateur، فيه مشكل، وهما راه déjà دايرين لها direct، يعني مركبين جعبه في ال tuyau ات ديال الماء باش فاش كتوصل الحرارة المناسبة كتطلق ال ventilateur. واخا عندنا شنو المشكل؟ المشكل اللي كندير لنا غالبا كيدير لنا العافية filtre à particules، تيقول لك régénération non possible. غالبا غيكون عامر، وقبل ما نعرفوا حنا واش عامر ولا ما عامرش خصنا نعرفوا ال capteur ديالو، ال capteur ديالو اللي كي déclarer، اللي غالبا حتى هو غتكون شدات فيه العافية. وال capteur ديالو اصدقاء هو ال différentiel. ال différentiel كيكونوا داخلين فيه جوج tuyau ات، tuyau من امام ال catalyseur و tuyau من اللور ديال ال catalyseur، يعني باش كيعبر هو ال pression من الفوق شحال واصله ملي خارجه من الموتور، كيعبر ال pression اللي خارجه من ال filtre à particules، كيشوف واش داكشي قد قد تما هو باش كيعرف راسو راه عامر ولا ما عامرش. Supercharge pression sensor، هذا حتى هو عنده علاقة بال débitmètre. وعندنا هنايا 5 volts sensor power supply voltage too low، يعني غيكون عندنا مشكل حتى ديال 5 فولت. غادي نعبروا هادشي هذا كامل اصدقاء. وهنايا شنو غنمشي ندير؟ اول حاجة ال défaut واحد راني عارفو، ال défaut الاول اللي راني عارفو هو هذا ديال ال capteur ديال l'admission، هذا راه معروف، هذا راه محيد، راني وريتو لكم محيد. عندنا غنمشي نقلب على ال différentiel باش نشوف هاد ال défaut شنو كاين. عندنا المشكل الثالث اللي غادي نبحث فيه حتى هو، اللي هو هذا ديال pression الزيت. هاد les défauts خصهم يتصلحوا اصدقاء، هاد les défauts خصهم يتصلحوا، وهادو راه حنا عارفين شنو المشاكل اللي فيهم. هذا غادي تستبعد على قول الله اكبر. وهذا ما كان. غنتسناو الاذان يسالي على ما نشوف انا شنو رايج القدام. هو اول prise ما كاينش اصدقاء، ياك. وعندنا مشكل اخر ديال ال pression ديال الزيت. pression الزيت حيدت ال capteur وتبدل ليا ال message، يعني ولا عطاني circuit ouvert، واللي تركبته عبرنا الزيت اصدقاء. الزيت ميته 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 كحلة. شد اخويا هكا نوسخو يدينا غير باش نوريوكم. غير شوية غير شوية اخويا انت غادي. شوفوا الزيت اخوان باش تقدروا تعرفوا الزيت واش مزيانه ولا لا. فاش كديرها على يديك كدير لها هكا، خاص الزيت ما تبقاش ماشي، خصها تزيد تكحل بحال هكا، ما تبغيش تحيد. دابا هنايا في هذه المرحلة الزيت ما كتبغيش تحيد، كتعرفها راه ميته ومساليه. ما نقدروش نبدلو ال capteur، خصنا حتى يدير vidange، وديك الساعة مور ال vidange الا ما زادنا داك ال message غنقدروا نبدلو ال capteur. بدلنا ال capteur وبقى نفس المشكل، فهنا غيكون عندنا مشكل ديال البومبا ديال ال pression ديال الزيت. واخا اصدقاء، عندنا message اخر طالع ديال ال catalyseur. catalyseur اصدقاء، ها هو ال différentiel في محشي هنايا، هذا هو ال prise ديالو. شوفوا كيفاش محروق، راه واخا محروق راه خدام capteur مزيان، يعني فاش كتحيدو راه كديكلاري ليا بال capteur ديال كديكلاري ليا بال différentiel. وثاني حاجة علاش عطيني régénération possible؟ لحقاش التيوات ما راكبينش، ما عرفاش هي المعلومات ما واصلاهمش، ما راكبش هاد ال tuyau هذا ديال الفوق وحتى هذا ديال التحت، راني تبعتو من التحت فيه مشكل. واخا اصدقاء، شحال دابا من مشكل اكتشفنا. دابا هذا خصو يولي يركب في ال catalyseur، واخا. وقلنا هنايا خصو يجيب لنا مولاها ال capteur، وخصنا نديرو vidange للزيت. وغنوريكم défaut اخر اصدقاء حتى هو كان عندنا في ال calculateur moteur. Hop là، وعندنا حتى مشكل ديال l'additif. بالنسبة l'additif ها هي البومبا، tuyau راه مقطع، وال prise انا اللي حيدتو. منين حيدت ال prise عطاتني بان ال calculateur فيها مشكل. دابا ال prise يعني راه الضو واصل كلشي مزيان، ولكن المشكل ديال ال tuyau والبومبا غالبا غتكون خاوية، لحقاش هو ال tuyau محيد. هاد ال tuyau يبقى يكب حتى يتسالى l'additif. فاش يتسالى l'additif غيبقى الموتور يدور في الخوا، الدينامو غيدور في الخوا وغيكون تحرق. وغالبا هادشي حنا غير تنقولو، يعني فاش يجي مولاها ويبغي يخدم هادشي هذا غادي نهبطو الموتور ديك الساعة ونقول لكم شنو كاين. وبالنسبة لل tuyau، ال tuyau راه هو واش يبان لكم ولا ما يبان لكمش. وبالنسبة لل tuyau ها هو راني ركبته، ولكن هو كي تيبان لكم قصير راه غيتحيد في اي لحظة. هذا ما كان اصدقاء، تقريبا المشاكل كاملة صورناها ودرنا لها فيديو. دابا بقى لنا الاصدقاء الاصلاح ديال هذا الشيء هذا. المهم هذا الفيديو هذا درناه باش اول حاجة نكتشفوا الكاميرا وندير لكم واحد التحية ونقول لكم شكرا على الدعم ديالكم في الفيديو اللي فات اللي كتبت لكم المشكل اللي كان عندي في الواتساب. هذا ما كان اصدقاء. بالنسبة للمشكل تقريبا راني حليته، حيدت النمرة ديالي ودرت بلاصة localisation، يعني صيفط لي message غتجيك localisation ومرحبا بك للمحل. وهذا ما كان اصدقاء. دابا هاد السيارة غنتصلوا بمولاها يقول لنا يجيب لنا ال pièces اللي ضروري وغنجمعوا له هاد الخويطات فاش تيسر الامور. وهذا ما كان اصدقاء. خليو لنا شي j'aime، commentaire، بارطاجيو الفيديو، تهلاو.